OpenMindsEntertainment.com. مليت اني من حب، هسه حبنا صاير بس كلام. هالوقت كلمة احبك حالها حال السلام. من تريد بنية شاب ما تقول ايش قد مؤدب، تسأل ايش قد عنده حتى تعرف بيا ساحة تلعب. يعني عنده لو حديقة، بيته خيمة لو قصر، من تشوفه بمجال تعصر جيوبه عصر. خايف اني من الزمان، اغبر وما بي امان. الكذب صار الوسيلة، حتى ضحكة تنكذب، والنفاق حبي انت واني غيرك ما احب، والدموع لها دقمة. ارقى تمثيل استلم، ارقى من فاتن حمامة من تفر للفيلم. تالي موضوع اهلي عرفوا 100% يجيك، يبقى موضوع الخيانة لا ما يتأخر عليك. كلها ايام وتخونك، تغرق بدمعة عيونك، فترة تنسى حتى جرحك، تنسى كل شي، تبدي تضحك. والزمان اللي احنا بيه اللي يأمن بيه غبي. مقطاطة، أكبر مقطاطة طلعت صاحبتي. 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 هسه نحكي على الشباب، هم مو احسن ترى، حتى حبهم بالثواني، بالقلب عندهم سرى. يعني يا بنت العزيزة، من تحبي لك بشر، خلي بين عيونك انت عندك اكثر شي شهر، من بعدها تعذرين، الصلاحية انتهت. بس تقول لي لا خطوبة، بسرعة مني دجلت. ما انصحك بالعلاقة، يعني ما تكفي الصداقة. لو فرض يومية عندك لقطة من يحيى ولميس، الاربعاء طاش رقمه، حب حياتك الخميس، تبدي بعدين السوالف ليل الخدمة والالو، تالي تصلع الثقيل. عافية، حكيك مو حلو، هو اصلا هالسوالف منها حتى قلبه تالف. وانا حصريا اقول لك اخر الحلقة شو يصير، راح يبكي لك حبيبك وانت سمعي للاخير. من يقول لك عندي ازمة، يعني خطك خطة زينة، وتذكريني من يقول لك الله وياك انتهينا. مقطاطة، أكبر مقطاطة طلعت صاحبتي. مقطاطة، أكبر مقطاطة طلعت صاحبتي. مقطاطة، أكبر مقطاطة طلعت صاحبتي.